طلعوا، لك طلع على الشاشة. شو هاد؟ رح انزل من السيارة بسرعة واشوف مين هاي. يلا بسرعة، بس هيك انتبه على حالك. بودي بودي بودي، من دون طولة كلام، يوم مع ايمن تيوبر. نعم، واليوم جبنا لكم نفس الوجبة اللي جبتها بقناتي، بس هاي بصراحة مختلفة شوي، سعرها مختلف، النكهة فيها مختلفة. ما بدنا نطول عليكم، جبنا وجبة جراني. خدجيهم وجبة جراني، وجبة جراني من الماكدونالدز، يعني شيء كتير خطير. وجبة باربي. wow يا ايمن متحمس. راح ناكلها بالليل، شايفين؟ ايش رايك؟ الساعة 3 الفجر. نبلش بباربي ولا نبلش بشو؟ لا بنبلش بباربي. نبلش بجراني، خلينا نبلش. لا خلينا بباربي. يا اخي لا، جراني جراني. باربي cute. يا اخي خلنا بجراني. خلص اكتبوا نبلش بجراني ولا باربي. يا اخي بدي بجراني انا. والله الكل بده باربي، انا هيك. باربي او جراني؟ خلص باربي. لا خلص جراني جراني. وجبة جراني، متحمس لا افتحها، افتح وجبة جراني اول شيء. يلا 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 قول بسم الله. يلا بسم الله بسم الله بسم الله، الكل يقول بسم الله بالتعليقات. ما بدك بطاطا صح؟ انا كثير اكلت بطاطا اليوم. wow الوجبة الخارقة. يا اخي هاي حكولي كثير كثير مختلفة، يعني ريحتها وطعمها طلع. ريحتها كثير زاكية. يا هون الله. طالعة. wow يلا يا اخي. خليني انا اجرب اكل اشوف. يلا لا تكثر، لانه حكوا ما لازم تكثر. يا اخي غريبة بس لذيذة بنفس الوقت. في شيء وصلك message؟ ايش؟ يا التليفون. ايه؟ لماذا اكلتم وجبتي؟ احنا دفعناها، احنا دفعنا سعر. ليكون اخوك عم مقلبنا. لا انه شيء غريب، انه شو يا اخي كيف؟ مجهول مكتوب. يا اخي الجوال طفى كيف؟ يا اخوان الجوال طفى، شوفوا كيف الجوال طفى. كيف طفى؟ ما عارف، شوفوا رجع ما عم يضوي. اشتغل وطفى، ما عارف ليه. شو هالصوت؟ يا الله ايش فيه؟ ولك في حدا عم يدق على القزاز يا اخي. في شيء اصوات كثير غريبة عم تطلع. في صوت شيء بدق على، اسمع خلينا نغير المكان، امشي بسرعة. بغير المكان بسرعة يا رجل، حاسس كثير الوجبة كثير غلط. بسرعة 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 يا اخي. ليش ناكل من وجبة جراني؟ ليش ناكل من وجبة جراني يا ايمن؟ خلص خلينا على باربي، نرجع باربي عشان يا خلص صفيت. انت شفت شو صار فيا لما اكلت جراني وباربي مع بعض؟ شو رايك نبلش باربي؟ خلص راح الصوت، okay يلا باربي. ماشي يلا خلص ما بدنا جراني يا اخي. طفت البطارية يا اخوان، وهلا رجعت حطيت بطارية ثانية عشان نكمل. خلينا ناكل وجبة باربي. ايمن انت تفتحها. على فكرة هاي الوجبة أنا حكيت لهم بدي وجبة باربي، بس مو زي اللي أنا طلبتها. إيش؟ شفت اللي أنا أكلتها؟ إيه هاي مختلفة شوي. طب أنا متحمس كثير يا أيمن، خلينا نجربها. أشياء أكثر؟ مثل؟ ما بعرف، وحكوا لي خليني أشوف أنا، خليني أشوف. حذروني ما تاكلها بالليل. رجل وحد الله. والله بالليل إذا بتاكلها بصير شيء. ما راح آكلها، بخاف. يا أخي أنا بدي آكلها. استفهم، بس أنا بنصحك لا. صراحة ما راح آكل منها كثير، لأنه حكوا لي إذا كثر. فيها العاب نفس هذيك، نفس الالعاب تبعونا هذيك المرة. بسم الله. لا يا ايمن قلنا لك لا، لا تاكلها، لا تجرب. تتذكر لما تحولت هذيك المرة بس اكلتها؟ ايش طعمها؟ كثير زاكية، بس يا الله حلوة حلوة حلوة، كأنه حاطين فيها سكر. مو قادر بصراحة. طب انه ليش اكلتها يا زلمة؟ ما بعرف وانا ما عارف يا اخي. في صوت بحس هيك بين الشجر، شايف الشجر؟ ايه في والله صوت. حسيت زي صوت. لا ما حس انا الصوت يعني كثير قوي، انه حس هوا هذا. كيف هوا؟ ما بعرف، بلكي انت لانك اكلت الوجبة عم تحس اصوات غريبة. لا بودي والله في شيء مو مزبوط، ليكون جراني نفسها عم تهاجم فينا. ما بعرف، بس انا ما حس بشيء، لانه احنا بعدنا عن جراني يعني، انه ليش تتكرر جراني يعني بتعمل هيك يعني؟ ما بتوقع انا هذا الشيء ابدا. بودي شو؟ بدي اكل بطاطا، انا جوعان. اخي لا تاكل، بلكي انه صار لك شيء. شو بده يصير؟ اخي بلكي صار لك شيء. لا ما بصير لي شيء. بلكي صار لك شيء. ايش حاسس؟ طق ظهري. ايش في؟ ايش في؟ ايمن ما في شيء، عادي عادي عادي، شرقت هيك زورت. خيس بلكي صار معاه عشت. ايش حاسس طعمتها طيب؟ عادي عادي، طعمتها بطاطا بس كثير حلوة يا اخي، ما بعرف ليش هيك مكترين سكر. اخي ما عارف انا. إيش. ما في معك مي؟ ما معي مي. يمكن في مي هنيك. زورت زورت يا الله. ودي جوالي عم يرج يا اخي. ايش في؟ شو طلع؟ شو هاد؟ ابتعدوا من هذا المكان بسرعة. طب كيف ادور السيارة وامشي؟ يلا شغل. استنى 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 استنى، ايش اللي على الكاميرا؟ ايش هال على الكاميرا؟ طلعوا. شو في؟ استنى استنى يا رب ما تختفي. ايش في؟ طلع على الشاشة. اوه شو هاد؟ باربي يا ايمن، هاي باربي. طلعوا طلعوا يا جماعة. طبعا هاي الكاميرا الخلفية للسيارة. اسمع، راح انزل من السيارة بسرعة. ايه ونشوف ايش اللي قاعدها. راح انزل من السيارة بسرعة واشوف مين هاي. يلا بسرعة، بس هيك انتبه على حالك. ولك اطلع لابسة زهري. يا اخي انتبه على حالك يا ايمن. يلا بسم الله. بودي اختفت. بودي يا الله. بودي يا ايمن، ولك اقسم بالله اختفت يا اخي. هلا كانت باربي هون، وين راحت؟ ما بعرف، هلا كانت هون. كيف هيك؟ اقسم بالله كانت هون صح؟ ايه. طب كيف هيك؟ اخي ما بعرف. اسمع راح ادور عليها وارجع لها. يلا دور عليها بسرعة. باربي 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 باربي. يا جماعة المكان كثير معتم، فخليني أطول الإضاءة اللي معي. باربي باربي وين راحت؟ باربي باربي انت هون؟ بودي انا ما لقيت حدا. بودي يا اخي، بودي تعال ساعدني بالبحث. بودي يا الله، بودي بودي وقف بودي. يي بودي يا الله، باربي مع بودي خطفته. يا الله ما راح اقدر الحقهم، شو بدي اعمل؟ مع الي 5 دقايق بركض. بودي يا الله صاروا كثير بعاد يا جماعة. بودي انخطف من باربي. يا الله يا جماعة اقسم بالله مو ذنبي، انا نزلت ادور على باربي وبودي ما ساعدني، وما بعرف انها راح تخطفه زي هيك. فان شاء الله راح احاول اني ادور على بودي والاقيه. ادعوا لي في التعليقات واعملوا لايكات كثير للفيديو علشان الارواح الشريرة تضعف ونقدر نلاقي بودي. يا رب اني الاقي صديقي يا الله.